يا بنات النهاردة عملت قرص طرية طلعت ممتازة، واقتصادية جدا، يعني حلوة ونتيجتها حلوة. بصوا ايه رأيكم؟ واكتشفت حاجة جميلة جدا هقولها لكم في الفيديو بإذن الله. شايفين عاملين ازاي؟ يا رب الفيديو يعجبكم بإذن الله وجربوها تعجبكم زي ما جربتوا الحاجات اللي انا عملتها. انا بشكر كل اللي جرب حاجاتي وطلعت حلوة معاه، تسلم ايديكم. يلا بينا نشوف المقادير. متنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا شير ولايك واشتراك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد. يلا بينا نشوف بسم الله الرحمن الرحيم ونقول المقادير. نص كيلو دقيق قوي لكل الأغراض، 150 جرام سمنة وزيت، نص سمنة ونص زيت، ذرة ملح، 3 جرام بيكنج باودر يعني معلقة صغيرة، 10 جرام خميرة فورية يعني معلقة كبيرة، 25 جرام سكر بودرة يعني 4 معالق كبيرة. هنعمل ايه؟ هنحط كل المقادير كلها على بعض، والمية حسب، ممكن نعجن بمية وممكن نعجن بلبن وممكن نعمل لبن رايب، كل واحد حسب مزاجه حسب رغبته. انا هعجن هنا بمية. انا هحط كل المقادير دي مع دقيق وابسها كويس. حطينا كل المقادير فوق بعض وحطينا السمنة اهي، ونعمل كده لغاية ما تبقى السمنة تتجانس مع الدقيق كده. لازم ايه تبقى داخلة كلها جوا بعض. الدقيق يبقى يتشرب السمنة خالص. خلاص انا بسيت اهو والسمنة دخلت جوا الدقيق كده اهو الطريقة دي. شوفوا شكلها ايه. هقوم دلوقتي بقى اعجن. ممكن اعجن بشوية مية او لبن او لبن رايب. انا هعجن بشوية مية وهحط معلقتين لبن بودرة بدل اللبن. هحط لبن بودرة معلقتين بدل اللبن اهو. ادي معلقة اهي وادي معلقة تانية، يبقى دي كأن انا عجنت بكوباية لبن. معنديش لبن بصراحة. يبقى كده اهو. اقوم مقلبة اللبن البودرة معاها كده اهو، واقوم حاطة المية. اقول بسم الله الرحمن الرحيم شوية شوية واعجن. مش عايزة عجن كتير، يا دوب العجينة تتجانس وتبقى ايه وتلم نفسها. هحط كده واحدة واحدة كده، يعني هي تاخد كوباية مية تقريبا. هحط الكوباية كده واشوف تنفع ولا لا. اهي كويسة، يعني حاسة بيها كويسة. نعجن كده لغاية ما العجينة تتجانس وتمسك نفسها. عجنت اهو لغاية ما اتجانست. على فكرة اخدت شوية مية كمان. طبعا اللي ما يحط زيت هيحتاج مية اكتر، اللي يحط زيت هيبقى المية بتاعته قليل اهي. لغاية ما اتجانست اهي وبقت ايه حلوة. شوفوا ازاي بتتشكل اهو وايه اتعجنت ومبقتش سايبة ايه. لما العجينة لمت نفسها خالص اهي. بصوا اهي شوفوا اهي خالص بقت نضيفة. ناخدها بقى كده نلمها كده اهو ونقوم مغطيينها ونسيبها تخمر. وهنا بعد ما خمرت حوالي اخدت نص ساعة 3/4 ساعة اهي ما شاء الله خمرت. شوفوا بقت هشة ازاي خالص. هناخد منها حتة كده
طبعا هنا عملت عجوة، ممكن نعملها سكر وقرفة، نحشيها سكر وقرفة، ممكن نعملها عجوة، ممكن ملبن، كل واحد حسب مزاجه، حسب ما هو عايز. هناخد حتة العجوة كده، انا حطيت عليها هنا حتة سمنة اهي، عملت كده، هنقفل كده عليها، حطها في الصاج. عايزة ادهنها لبن وبيض او رشة نسكافيه وكده، ونحط عليها شوية سمسم فوق الوش اهي، احطها في الصاج كده اهي، ونعمل واحدة تانية اهي. هخلص وارجع لكم تاني اهي. وهنا خلاص شكلتها اهو، هقوم سيبها شوية تخمر حوالي نص ساعة، وبعدين ادهنها شوية لبن وسمسم، آه، ش- لبن وشوية نسكافيه، وارش عليها سمسم. وهنا الحمد لله كده خمر، هندهنه بقى شوية لبن وشوية نسكافيه، رشة نسكافيه كده اهو، بالراحة خالص كده اهي، ونحط عليه شوية سمسم كده. هنا خلاص دهنته ورشيت له عليه السمسم، هسخن الفرن على 180 وهدخله. هنا حطيت هنا عسل اسود، حطيت عليه عسل اسود هنا، ده عملته باللبن ورشة نسكافيه. هنشوف بقى الفرق بين ده هيبقى احلى ولا ده، يعني احنا هنشوف اما يدخل الفرن بقى نطلع أوري. وهنا خلاص اهي بعد ما طلعت من الفرن، شوفوا فاكرين اللي هو احنا حطينا فيهم العسل، شو لونهم ازاي، التانيين فاتحين ازاي اهو. نفتح واحدة كده من الوسط ونشوف، هنقطعها اهي كده، بصوا بقى شكلها حلو، شكلها من الوسط شكلها ايه.